ابشركم لقيت محطة انا في جنب المصدر حق البترول كله. انا في رابغ. عطه صديق عبه من البترول لين انه يزوع من زايد البترول خزانه عبه، ولا لك ولا غيرك علي منه الفضل الله العظيم الشان سبحانه. ولا العرب تطبخ قلوبهم سنة قلوبها بالحسد والعقد مليانة، انا اعرف ان يا ما بيه. فل ايه وش جايكم صفط. ابى اكمل يا قلبي. ولا العرب تطبخ قلوبهم سنة قلوبها بالحسد والحقد مليانة. ما ايش كلام انت؟ انت بس اسكت وانا اكمل. عندك كلام فول انا. ايه انا اعرف النجس لو انه ضحك سنة يبين رمز النجاسة بين حجانه، يظهر لي الود والتقدير لكنه يبطل لي البغض. ما في معلوم انت ايش لا كلام؟ حول ولا قوة الا بالله. خليني اكمل يا ابن حام. انت كلام انا ما في معلوم. لكن وانا بسجل قدام مع نجد لو انه ما فيه ما يستحق تعب علشانه، اشتاه برد خشوم بالفطر هنه وتشوي سموم جرابيعه وضبانه، لكن بسج رجلي وابعد العن عن شوف ناس وما بين الناس.